عسلامة. اليوم باش نطيب مع بعضنا كسكسي مسفوف بكفتة البروكلو. تفرجوا معايا على الفيديو. انا باش نطيب quantité نتاع زوز من الناس، انتم اذا تحبوا اكثر تنجموا تضربوا في كل حاجة double. خذيت نص ربطه من كل حاجة اللي هي معدنوس وبسباس وسلك. الحق سلك اقل باقي من نص ربطه خاطر السلك برشا يولي سايب الماء نتاعها. وخذيت راس بصل اخضر وخذيت طريف سكالوب، تنجموا تعوضوا باللحم باي تحبوا، حتى fruits de mer يجي بنين على الاخر. وخذيت زوز روس ثوم والفحات اللي هما فلفل اكحل وفلفل احمر، وعندي فاح دجاج وبزار وكركم وملح، وعندي فلفل مهروش. بديت بالزيت ومن بعد حطيت البصل والفحات والدجاج والثوم ومعهم فلفل مهروش، وزدتهم بغرفة مش معبية ياسر طماطم حكة، بس قلت لكم انا عندي كان quantité نتاع زوز من الناس. الحاصل خلطتهم مليح مع بعضهم، هذا مليح مليح مليح. بعد خديت كسكسي باكو متوسط مش رقيق، عملت الربع ال quantité هذيك وخلطتهم حتى هي بالباهي قبل ما نحط الحشيش. وهني صبيت الحشيش نتاعي، déjà يكونوا مازالوا مبلولين شوية على خاطر الكسكسي انا ما نفختوش، خليته normal معناها كاكا شايح. وبطبيعة السلك كما قلت لكم من بكري يسيب الماء نتاعها، يعني ما تخافوش راه ما يجيش شايح وما يجيش ملكز الكسكسي. حسيلو كملت لهني خلطت الحشيش والكسكسي وكل شيء مع بعضه. و l'étape هذه اختيارية، الحق انا نحب ياسر ال goût تاع النعناع في الماكله. خذيت طريف نعناع شايح وزدته في الاخر، بالحق يعطي بنه في الماكله، يعطي بنه مش normal. ولهنا déjà حطيت الطنجرة معبية بالماء تسخن باش يسخن الكسكاس، وصبيتهم الكل وخليتها هيك يتهوي، يعني هويته شوية. وفي نفس الوقت حطيت البروكلو يطبخ بشوية ملح وكركم. بعد ما طاب لي البروكلو حضرت الحشو الكل. خديت شطر مغرفة طماطم معجونة، هريسة، شوي فلفل أحمر، كركم وملح، جبنة râpée من طوابع، بصل ومعدنوس وعظمتين، فرينة وزوز مغارف chapelure. بديت بالهروس، حطيتهم هما الاولين ومن بعد زدت عليهم البصل وزدت عليهم المعدنوس والجبن، قرضته طروف طروف وزدت فوقهم جبن râpé. خلطت هذم الاولين قبل مع بعضهم الكل مليح مليح باش يتخلطوا، وزدتهم كعبتين عظم. من بعد اخر حاجة اخر étape هي تزيدوا الفارينه وال chapelure وتتحصلوا على ال texture هذاك اللي تشوفوا فيه في الفيديو. مليح تخلطوا هذاك مليح. من بعد حطيت الزيت يسخن وبديت نشكل فيهم بالمغرفه، ناخذهم هكا des boules، ومن بعد في وسط القلاي نبدا ننزل عليهم هكا باش يجوا شكل كفته اما مسطحين، يعني مش مكعبرين، باش يتقلوا من الباهي وما يبقوش من داخل طريين. وهكا يكون حضر معنا ال plat تاع اليوم. ما نحكي لكمش على البنه كيما كفتة البروكلو كيما الكسكسي مسفوف، راه جاو بنين بنين على الاخر. ان شاء الله تجربوا ال recette وتعجبكم، وما تنسوش تعملوا لي j'aime و commentaire.